اقعد عدل. شبيك ما شايف كرسي؟ حلو المكان حلو. المهم باوع لي هسه مثل ما فهمتك راح يوصل المقاول. يمه. ايش بيه خفت؟ اقعد عدل وخليك طبيعي وخذ راحتك بالقعده. ها خوش براحتي؟ وين انزل. كان مو تقولي براحتك؟ اسمعني شوف، لازم نطلع منه ب commission زين. انا راح اسوي نفسي مقاول مثله حتى ننافسه على المشروع، واريدك تقطع عدل. لا ايات لا، انا رجال شريف، انا مثل النوكيا طابوكه تتذكره، عاش شريف ومات شريف، لا يوم حمل مقطع مو زين او صوره مو زينة. وتاليتها النوكيا وين؟ انقرضوا كلها نسته. افهم من كلامك، يعني انا اذا اصير شريف ما حد يريدني؟ ولك احنا عايشين بزمن الذئاب، وانا الطلي الوحيد بيناتهم. واه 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 واه. وهاي شنو هاي؟ هاي ضحكة المنصب، لازم كل شيء يتغير بالمنصب. ضحكتي، عطستي، قحتي، ضميري. بابا تصدقت انا شريف؟ انا اذا ماكو واحد اقطع روحي. وهاي شلون؟ انا اقول لك ذاك يوم زيت لحيتي زاد معجون حلاقه كليتي. انت شنو فصيلة دمك؟ O زائد. انا O فاسد. اقول لك يمكن وصل مقاول. يمه ما تقول لي ايش بيه خايف؟ ايش بيه خايف؟ اقول لك هو نفس المقاول ذيك المرة خذينا من عنده نسبه مال المشروع اللي ما قدرنا نسويه. لا حبيبي لا، هذاك قديم وانعلش، هذا واحد جديد. واحد جديد. سبحت بس سبحت. يلا بسرعة يلا. صدق كذب، شنو هالسبحه هاي؟ يلا يا معود. تفضل. مرحبا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ما شاء الله، النور والتقوى مبين بوجهك. هاي عودك على المولد، لو جاي على الوطنية بعد أقوى. تفضل. استاذ جيت على مود مشروع شبكات المجاري والتبليط. طبعا نفس المشروع الجاي عليه هذا الرجل الطيب. أنا ما عندي فرق بصراحة، أنا ما عندي فرق، الله شاهد، الله شاهد ما عندي فرق اللي خذيت المشروع أنت أو هو، بس أنا شنو اللي أريد؟ أهم شيء الصدق والأمانة والكنامش. يا كنامش اسمها ال commission. إي يعني أهم شيء النسبة. نسبة شنو؟ يعني نسبة الإنجاز، نسبة الإنجاز أنه وللمواطن. إلى كل المواطن؟ شوفوا يا إخواني، يعني خدمة المواطن هذا واجبنا. زين احنا لازم نخدم الشعب، نخدم الناس، وخدمة الشعب هذه رقبة في أعناقنا. زين لو لا، يعني احنا نخدم الشعب، نخدمه يوما ونقطة أيامه. وكما قال الشاعر: إذا أردت أن تعمل فاعمل ياهو كاظك. استاذ هسه عفنا من سبحتك وخلينا نحكي بالمفيد. أنا والأستاذ جايين على نفس المشروع، فشنو رأيك؟ أعطيك 10% وتعطيني المشروع. سامحك الله، سامحك الله يا أخي، مو أنا الرجل اللي تشترونه ب10%. طوني 15 توكل بالله. يا 20% وشوفني خير. يا اخوان انا ما تهمني النسبة، ما تهمني النسبة، انا يهمني المواطن. انا هنا بهذا المكان مؤتمن على مصالح المواطن، وكما قال الشاعر: من اراد ان يعمل فاخمط ياه كاظك. يابا 25% وشوفنا خير. يا اخي انا ذمتي غالية وعزيزه، بس ما تنعز عليك. خلص انا موافق، بس ما اوصيك، ما اوصيك بالمواطن. بعيني بعيني. في امان الله حبيبي. العفو العفو. الله الله على التقوى. الله تسمح لي اخذها. الله حلو. شلون ايدك؟ اذا نشتغل يوميا هيك شغل راح نعلق. شوف الى 5% من 25 تستاهل. شنو؟ ها ايش بيك؟ شنو تفاجئت؟ اقول لك نسيت روحك؟ ترى احنا جايبيك هنا حتى تمشي امورنا. اقول انت خاف صدقت انت ابو المنصب. ادري، بس انتم قلتوا لي نعطيك نص النسبة، مو تبدون تعطوني 5% وتاخذون 20%، ادري كنتم شنو تضحكون علي؟ اذا بيناتنا كان اتفاقات ونسب، هسه راح تصير فضايح ومحاكم، انتم شنو تبون تقفصوني؟ نقفصك؟ لا يا بلال، ليش نقفصك؟ احنا جاي نمشي على مقولة الشاعر اللي يقول: اذا اردت ان تعمل قفص ياهو كاظك.